النهاردة بقى هنعمل مع بعض فطير شرقي طعمه حكاية. عايزة اقولك من غير عجن ومن غير فرد هتعملي احلى فطيرة محشية كاستر بالسكر واللبن، طعمها حكاية، البيت كله هيتهبل عليها. تعالي نشوف عملنا القمر دوت ازاي. طريقة سهلة وبسيطة، واقل من 5 دقايق كنا عملنا حاجة حلوة البيت كله عجبته. اول حاجة طبعا هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. النهاردة هنعمل الفطيرة بتاعتنا محشية كاستر. الكاستر بيتباع عند اي سوبر ماركت، كاستر فانيليا. هحط 1.5 كوباية من اللبن، وهحط عليهم معلقتين من الكاستر، وهقلبهم مع بعض كويس جدا، وهرفعهم على النار لحد ما يتقلوا معايا والكاستر يستوي بالشكل دوت كده. هفضيه في طبق خارجي، وهبدأ ان انا اسيبه كده على جنب شوية عقبال ما اكمل بقية الوصفة بتاعتي. تعالي بقى نشوف هنعمل ايه. معايا كوباية زبادي اللي هي حجمها 110 جرام، اللي معايا ديت انا خدت نصها بس. معايا كوباية الا ربع من السمنة، سمنة متسيحة. نزلت بحوالي كده 3/4 الكوباية، ونزلت عليهم بمعلقة كبيرة من البيكنج باودر، وقلبت كله مع بعض لحد ما قطع معايا بالشكل ده، ودوت المطلوب. خليت شوية سمنة على جنب عشان هقولك هعمل بيهم ايه دلوقتي. جبت معايا لفة الجلاش، وجبت الصينية اللي انا هستخدمها سواء مدورة او مربعة، بس انا فضلت تبقى مدورة علشان خاطر تديني شكل الفطيرة في النهاية. دهنت الصينية سمنة بالشكل ده كده، الارضية والجوانب. هبدأ ان انا اجيب ورق الجلاش واحطه نصه في الصينية ونصه خارج الصينية. طبعا بين كل ورقة وورقة هبدأ ان انا هدهن بالخليط اللي احنا عملناه في الاول. هحط واحدة تالتة من الجنب دوت، والرابعة هحطها الناحية التانية. كده يبقى انا عملت نص الورق بره والنص جوه. هبدأ ان انا ادهن الارضية بتاعتي كويس جدا، وهجيب واحدة وهحطها بالشكل دوت كده. وبعد كده تقسمي الورق بتاعك على عدد ورق الجلاش. يعني لفة الجلاش اللي انا جايباها دي 10 ورقات، حطيت 5 معاكي بالشكل دوت، والخمسة التانيين هقولك هحطهم ازاي. نزلت بالكاستر كله على الجلاش. طبعا لو انت حابه تكتري الكميه او تقلليها براحتك، بس المناسب الكميه اللي انا عملتها مناسبه جدا للصينيه اللي انا عملت فيها الجلاش. حطيت ورقه الجلاش على الكاستر، وبدات اللي انا ادهنها بالخليط اللي احنا عملناه، وحطيت واحده كمان وبدات برضو اللي انا ادهنها عشان تديني توريقه حلوه جدا. هبدا اللي انا اخد بقى ورق الجلاش بالترتيب كده، وكل ورقه هنزلها تاني مكانها. هبدا اللي انا احط عليها الخليط اللي احنا عملناه بالترتيب، وخلي بالك من النقطة ديت كويس. موضوع سهل وبسيط، ويلا بسرعة اعمليها. حاجة حلوة سهلة وبسيطة، وتقدري تستبدلي الكاستر بأي حشوة انت عايزاها. ممكن تعملي مهلبية، ممكن تحطي كنافة، وكمان بسبوسة لو متوفرة عندك، ممكن شوكولاتة نوتيلا على حسب ما انت عايزة. هنا بحط الجلاش بالتدريج بالشكل دوت كده، على حسب كل ورقة انت حطاها الاول ازاي. اخر ورقة هجيبها احطها معايا، وهبدأ ان انا اقفل الصينية. قبل ما ادهن الطبقة الاخيرة هبدأ ان انا اقفل الصينية. الورقة الاخيرة ديت هحطها من تحت علشان خاطر ابقى مقفلة الصينية كلها من فوق ومن تحت. اخر ورقة هحطها بالشكل دوت كده، برضو هقفلها. عايزه اقولك الموضوع سهل وبسيط، والموضوع بسيط جدا، يعني اي حد هيدخل المطبخ هيعملها. اخر شويه خليط من اللي احنا عملناه هدهن بيه وش الصينيه، وهدخلها على فرن سخن على الرف الوسطاني. مش هشغل الشوايه ولا اي حاجه. هتخرج من الفرن هقطعها بالشكل ده، وهكون مجهزه كوبايه لبن فيها معلقه سكر، لبن دافي، والفطيره خارجه من الفرن سخنه. وهبدا ان انا احط السكر على اللبن واقلبه، واروح بعد كده ساقيه بيه الفطيره. هكون مجهزه حوالي معلقتين من السكر البودره، وابدا ان انا ارشهم فوق وش الصينيه. وهخلي كده شويه لبن علشان خاطر احطهم على السكر عشان يدوب معايا. وهحط جوز الهند، وجوز الهند هنا اختياري، لو مش حابه خلاص. وحطيت كمان شويه زبيب، وتقدري لو عندك متوفر مكسرات تحطي. كده شكل الفطيره بتاعتنا طلعت جميله وزي العسل، وطعمها حلو قوي. لو انت حابه تزودي السكر شويه ممكن تزودي، وممكن تحطي كمان
في الكاستر وانت بتعمليه من البداية معلقتين سكر. بس كده، حاجة سهلة وبسيطة ومن غير فرد ولا عجن. بحبكم في الله والسلام عليكم.